العاشرة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وفيها: البحرين تعلن أول حالة وفاة بفيروس كورونا الجديد، والصحة الكويتية تسجل 11 إصابة جديدة. السلطات الأمريكية تأمر بإغلاق المقاهي والمطاعم ودور السينما في ولايتي لوس أنجلوس ونيويورك في محاولة لمنع تفشي وباء كورونا. ألمانيا تغلق حدودها بشكل جزئي، ورئيس الوزراء الإيطالي يقول إن الأضرار الناجمة عن الوباء ستكون خطيرة وواسعة النطاق، وستحتاج إلى خطة أوروبية لإعادة الإعمار. الولايات المتحدة تعتزم اليوم إجراء أولى التجارب البشرية لمصل يهدف إلى الوقاية من فيروس كورونا. العاشرة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وفيها: البحرين تعلن أول حالة وفاة بفيروس كورونا الجديد، والصحة الكويتية تسجل 11 إصابة جديدة. السلطات الأمريكية تأمر بإغلاق المقاهي والمطاعم ودور السينما في ولايتي لوس أنجلوس ونيويورك في محاولة لمنع تفشي وباء كورونا. ألمانيا تغلق حدودها بشكل جزئي، ورئيس الوزراء الإيطالي يقول إن الأضرار الناجمة عن الوباء ستكون خطيرة وواسعة النطاق، وستحتاج إلى خطة أوروبية لإعادة الإعمار. الولايات المتحدة تعتزم اليوم إجراء أولى التجارب البشرية لمصل يهدف إلى الوقاية من فيروس كورونا.